L'équipe، اليوم شو الناس قاعد برا الغاشي منا. احنا بقات نزل سوايع اذن، جينا لاكبر مسجد اللي جينا ليه déjà خطره في الفطار، واليوم عاودنا جينا ليه خوتي في رمضان، بمناسبة رمضان. شو طبط في بك شي هكذا شي. كان هنا اكبر مسجد خوتي، اكبر مسجد في موسكو، معروف على المسجد الكبير واسمه. انا جاي نزوروه، ندخلو نشوفوه، ما باليش واش دايرين في رمضان، ما على باليش الا كاينه حاجة جديدة ولا لا. Bon باش يأذن مازال، mais on est là. كنيسة ومن هيك هو المسجد مور هاد ال bâtiment. Мы нашли магазин по дороге, называется Замзам. هذا هو خالتي زمزم، زمزم ماركت. الله يبارك. حتى مسلمين قريب على المسجد من جهة من هيك. وهنا حتى حلاق كاين. السلام عليكم. هادو ما كلش تاع المسلمين خالتي، شوفوا كلش تاع الدين منا. هاد المحل محمد صلى الله عليه وسلم، كلش المسك. او المسك زي смотри المسك. عرب، это арабский миск, да? المسك называется, это не духи. Вот видишь. Ну, тоже. Сейчас. Сколько это стоит, брат? 200 рублей. 200 рублей. ريحته ما شاء الله. покажи покажи. فينيك، نحوسوا على التمر الجزائري باش ما نلقاو فينيك algérien. صغير بصح هذا اللي نشوف فيه اسمه بركات. قدام المسجد كوكا كولا، هو yes كوكا كولا. نجيبو زوج عندهم تبطبح هادي شديتشو. نجيبو شوية تمر. التمر هذا ما عجبنيش، صغير بزاف خاوتي. شوفوا شحال صغير، شوف كي صغير هكذا. شوف كتب على الدين هادو رخنا موي بالروسية على الدين الإسلامي. كل كتابات أنا تحب تقرا تشري طالع. هنا كاين الأقمصة خاوتي، شوف هاني شوف يبيعوا الأقمصة، يبيعوا كلشي. شوف كيفاش هذيك. شنو غاليين خماراتهم، خماراتهم، خمارات النساء. شوف اللي كادي dentifrice قريب كيما ديالنا السيد ميسواك. شوف bon عنده وحده Это фисташки, это просто сливочное, это دي شغل فهمت، شغل حاجة حلوة فيها pistache الداخل. جيبيها جيبيها ما باش راح. هذا التمر خوتي، هذا ماركة اللي قدم منه الحبة ولا حاجة. لي خوتي وزمي وزمي. Это? Ты как он большой, что ж كبير ليك. Да откуда вот это? الكروماجيسكي فينيك نيكوبلو نيشيو. انا ما نشريش à part جزائري، التمر الجزائري ما نشريش. ما زمزم نبيعو عليك، يجيبوه من مكة هذيك مكتوب ما زمزم، زعما صح ما زمزم انت ما زمزم. اوه ما شاء الله شوفوا ما زمزم. Это с Мекка, там ما زمزم называется, понимаешь? Вода زمزم. تاع مكة ما زمزم، هذا كان محتل هنا ما زمزم. Я взяла миск, взяла халву. جبنا المسك، جبنا узбекская. Но она мне очень понравилась. Амира просила. Амира. شنو المسك ثاني؟ Давай. وهذيك ما زمزم، وشنو ما زمزم؟ تحب كي يديروها لهنا. Короче, я посмотрела, откуда она. Made in Afghanistan. من افغانستان. هذه هنا مسلمين كلش حاله، même كوكا كولا يجيبوها من افغانستان، يخدموا افغانستان كوكا كولا ça va. هذه كان دوك نروحو من جهة من هيك الى المسجد ان شاء الله. دخلنا من هنا، هادو حوالي تاع مسلمين يعني فيهم هنا قدام المساجد. هاوليك هذا هو اللي في المسجد اللي جينا ليه، كبير هو برك منا موش يبان مليح، يبان من جهة واحدة. جينا ليه déjà من قبل خطره، وريت لكم في القناة اللي كانت عندنا، هذيك اللي صرنا فيها مشكل. اليوم انا عاودنا ولينا، هذيك جينا بمناسبة رمضان جينا ليه. هذا هو. Они, короче, полицейские, что проходили много людей, открывают эти вот, потому что скоро будет пост Рамадан, ой, ну да, получается, скоро будет пост, ну, как отпускать. الدخلة خاوتي تاعو هنا، كما كنتو على بالكم لازم المراة لما تكون في المواد تاع حجاب يعني وتصلي، لازم هنا كي تدخل يعطوا لها هنا الحجاب لازم تلبسه، فهمتوا كيف؟ يعني هاوليك فخود، يعني الدخول من تدخل وتخرج، جوز contrôle. ها دوك تشوفوا بعينيكم كيفاش دخلوا مع الاموره. الزروقه اللي لبسوهم كيما الزاير، هادو كاع يلبسوا الازرق هكا، نساء اللي ماشي دايرين الحجاب يلبسوا كورطاب. طب بحر واحد دخل ماشي رواحي. خرجنا ليكيب، شوفوا الغاشي اليوم بداو يتعمروا، مازال باش يأذن بزاف الغاشي. On est là. كيف ماشي جات. انا خوت شاري. واش تخوت شنو؟ شاري كاين حانوت هذا ثاني نعاودو ندخلوا ليه نشوفوا واش جاب، شنو العفايس اللي جابهم في رمضان. ما الزمزم كي هذا يبيعوه. تشوفوا شنو هذوما التيزان تاعهم والاعشاب تاع العرب، يجيبوا كلش من الدول العربية، من السعودية. تشوفوا كيفاش من هيك الكاشير، كاشير حلال، الزيت، هذو الاعشاب. اميرات هاوليك يديروا مع قلب شنو هذاك حمل حلو. عندنا هذا وعندنا هذا ثاني مقهى اسلامي، باعوا هادو كامل حلال، هادو راهم يتباعوا، ماشي فيهمش تاع الخنزيري. غلط خوتي جابوا لنا تمر، دخل برك تجيب تمر. ميرسي. Спасибо вам большое. شوف دخل يجيبوا لك التمر، هادو قال لك تاع الافطار، يمدوا للناس كامل يعني التمر. هاوليك نصلوا زوج ركعات تاع المسجد قبل هنا الوضوء، نديرو زوج ركعات. من الوضوء دوك انا داخلين المسجد خوتي. هاوليك مسجد موسكو، اكبر مسجد في موسكو. هاوليك هاي اللي طلعنا حتى لهنا، طلع deuxième étage، مازال troisième. غادي فوريت لكم كلش parce que مازال troisième étage. الامام هنا نعرفو، عندي ال numéro تاعو. شوف ما شاء الله خالتي كبير، مازالو كبير ب les étages ومن صلينا زوج ركعات قريب المغرب. على بالي بلي ما خوتي نصلي في الدار parce que لازم نولو، ما راحش يكفينا الوقت، لازم انا وزين نولو في اقرب وقت، عندنا امور، عندنا رايحين بلاصة واحدة اخرى. تسمى حبينا نفطروا هنا اليوم ما نقدروش، الله غالب، الله غالب، عندنا الظروف اللي تخلينا لازم نروح. المهم زي وامنه خرجوا اليوم، هما راحوا تاع النساء parce que كان نساء ورجال وحده. نهبطوا من تحت اخوتي، نخرجوا. شوف خوتي، كاين ناس تجي تنظف هنا، تشوفوا مليح، يجوا ينظفوا كل يعني نص نهار هكا، ماشي هو 3 مرات في النهار ينظفوا المسجد. عندهم كامل ال matériel، شوف، الله يبارك، كل دقيقة ينظفوا خوتي، ما شاء الله. جو زايو طب طب شو طر شوفوا، كون تجي لدي اخر حبوبتي في المسجد. خوتي، ننصحكم هذا المسجد اللي الناس يجي لموسكو لازم تزوروا هذا المسجد، يعني معروف. خلنا في الجامع، خلاص خلينا نشرو الاميرة في الحلوه. شوفوا كيف استنى غير في الحلويات. طب طب هذه نعم. حلوة هو تاع بكري، هذه كابريز عليك. on est là، هاتي هذا انا في المسجد، مازال كبير بزاف. ها Смотрите, это очень большой этот храм, хотел сказать, мечеть. Это очень большая мечеть, и она поделена на мужскую и женскую часть. Вот даже мы где женская часть. И построил ее наш любимый Путин. وجدوا خوتي باش للماكله تشوفوا، هذه هي الخرجه. Смотри, где она села. شوف. Ты назад, смотри назад, Амира. شلون قعدت لنا خوتي؟ شلون قعدت لنا؟ علاش قعدت لنا هنا؟ مامي، جبناك المسجد ريوما، جبناك تصلي، زعما ما صليتيش، ما حبيتيش تصلي. انا ما تحبيش تصلي. لا، روح. اي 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 اي، طب روح. Давай, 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 давай. Мы не приедем. Все, мы идем домой уже скоро. Скоро, скоро. لازم نروحوا للدار نفطروا باش عندنا شغالات واحد اخرين. كيف باش تكون عجبتكم فيديو خونا، j'aime و commentaire، الله يحفظكم. طب طبح من راهي. طب طبح.